الله الرحمن الرحيم. اليوم سنتحدث عن طريقة إزالة البرامج والتحكم في البرامج التي تعمل مع بداية الويندوز عن طريق برنامج السي كلينر. نتعرف كيف نحول البرنامج من لغة عربية لإنجليزية أو لغات أخرى. أولا نتعرف اللي هو السي كلينر بوجه عام أو بشكل عام هو برنامج يستخدم لتحسين أداء النظام عن طريق حذف السجلات الغير ضرورية في الويندوز، وأيضا حذف بعض السجلات الخاصة بالتطبيقات في الويندوز نفسه. واجهة البرنامج في عنا اللي هو الكلينر. هنا في عنا الكلينر اللي هو في الويندوز نفسه، السجلات اللي بيعملها حذف ممكن في الاكسبلورر، في الويندوز اكسبلورر، في السيستم نفسه. وهنا التطبيقات الموجودة عنا في النظام، في هنا فايرفوكس كلينر للانترنال هيستوري والانترنال كاش. تاني شغلة في هنا الريجستري، وكلنا عارفين ايش يعني الريجستري. صراحة الريجستري هي عبارة عن اللي هو قاعدة بيانات ضخمة في الويندوز تشمل جميع البرامج والتطبيقات الموجودة في الويندوز وكمان المستخدمين. التولز الموجودة عنا في اللي هو فيها حاجتين رئيسيتين نشرحهم، اللي هو إزالة البرامج منه والتحكم في بداية البرامج. وآخر حاجة نحكي عن خيارات البرنامج، اللي هو من هنا بقدر أنا أغير اللغة اللي بدي إياها. هاي أنا أحط اللغة العربية، تمام. وهنا ممكن أتحكم في بداية تشغيل البرنامج، تمام. نرجع شوية على اللي هو برامج اللي هنا إلغاء التثبيت. هاي مثلا أي تطبيق أنا بعمله إلغاء تثبيت، هاي إلغاء تثبيت، تم إلغاء تثبيت التطبيق عن طريق السي كلينر، تمام. ثاني شغلة اللي هو بدء التشغيل. هاي البرامج الموجودة في بداية التشغيل معايا، هاي ممكن السي كلينر نفسه في بداية التشغيل فكرة ممكن أعمله تعطيل، ممكن أعمله كمان حذف. هاي تعطيل ومن حذف بعدك مش يفتح مع بداية البرنامج. في خاصية هنا نحكي برضه عن استعادة النظام. هنا بتهم شوية لو كان في عندك خلل في النظام أو تعمل استعادة موجودة في خطة استعادة في النظام تعملها من هنا. بعد الطمس هذه لحذف الملفات نهائيا الموجودة في الأقراص. بهيك ممكن نقول مثلا أعمل تنظيف. هنا هعمل بشكل دائم، هعمل تنظيف وإصلاح للريجستري. في عندي أخطاء للريجستري أقوم بإصلاحها. شكرا لكم المشاهدة. نقول إذا أنت بتعمل نسخة احتياطية لأن تعيش عمل الإصلاح وخلاص. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنسوش الاشتراك بالقناة.